السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ احنا النهاردة هنعمل مع بعض كده الشاورما شاورمة اللحمة السوري بطريقة سهلة جدا وبسيطة. انا عملت قبل كده معاكم شاورمة الفراخ، والنهاردة هعمل معاكم شاورمة اللحمة. سهلة جدا وبسيطة. هوريكم التتبيلة بتاعتها هنعملها ازاي. الاول التتبيلة بتاعتها معايا دلوقتي كده نص كيلو لحمة زي كده متقطع رفيع زي كده من عند الجزار، التقطيعة الرفنعة دي. ومعايا هنا التوابل عبارة عن قرفة، رشة جوز الطيب، معلقة سكر صغننة جدا عشان تسوينا اللحمة، عشان طبعا اوريدي اللحمة بتاخد سوا شوية عن الفراخ. ومعايا كمون، ومعايا فلفل اسمر، ومعايا توم باودر، ومعايا بصل باودر، ومعايا بابريكا وقرفة، ومعايا معلقتين كبار خل، مش اكتر من كده. يبقى هنقول تاني المقادير: معايا معلقتين كبار خل، ومعايا كمون، فلفل اسمر، توم باودر، بصل باودر، بابريكا، قرفة، رشة جوز الطيب، نص معلقة سكر صغيرة، ومعايا نص كيلو لحمة متقطعة شاورما. هنجيب البولة معانا كده بالطريقة دي اهو، وهننزل فيها اللحمة اهي. بسم الله. بالطريقة دي كده، وهنروح نازلين بالتوابل بتاعتنا، وهننزل بمعلقتين الخل، ونقلب المكونات دي كلها في قلب بعضها. سهلة جدا وبسيطة بالطريقة دي. وبعد ما نقلب المكونات دي ببعضها هنسيبها في التتبيلة من 3 ل 4 ساعات. لا اما يا ريت تعملوها لو من بالليل وتسيبوها لتاني يوم الصبح اهي بالطريقة دي. متبلها حلوة قوي. ومش هنحط ملح دلوقتي الا لما نسويها على البوتاجاز. هنعملها في الطاسة ان شاء الله باذن الله. هوريكم بتتعمل ازاي، سهلة جدا وبسيطة. والخل ده بيطري الانسجه بتاعتها وبيخليها تستوي بسرعه، مع معلقه السكر طبعا اهي بالطريقه دي. ريحه التتبيله والبهارات جميله جدا اهي. هنسيبها بقى في التتبيله من 3 ل 4 ساعات، لا اما تسيبيها يوم كامل. هغطيها دلوقتي بورق استرتش وهدخلها التلاجة تقعد من 3 ل 4 ساعات على اقل حاجه، 3 4 ساعات، وهرجع هنشوف هنعمل تاني مع بعض. خليكم معايا اهو حباب قلب اللحمه. طبعا بعد ما قعدت في التتبيله انا بيتها طبعا ليله. انتوا بقى مش عايزين تبيتوها تخلوها لتاني يوم، خلوها مثلا 4 ساعات 5 ساعات بالكتير قوي. لكن لو بيتوها ليله بتبقى طعمها طبعا التتبيله بتشرب منها وبتبقى جميله جدا اهي. وطبعا مقطعه جنبها قوطه هحطها، ومقطعه بصل طرنشات زي كده وقطع حلقات، ومعايا فلفل الوان طبعا كنت مفرزه في الفريزر اهو، اصفر واحمر. هنخش دلوقتي على البوتاجاز نشوف هنعمل مع بعض. خليكم معايا يا حبايب قلبي. معايا الطاسه زي كده على النار اهي، مستنياها بس تسخن شويه. وهننزل بمعلقتين او 3 زيت كبار، 3 معالق كبار زيت كده او 4، من 3 ل 4 معالق كده. الطاسه بس تسخن قوي. وهننزل بالزيت اهو بسم الله، شويه زيت حلوين كده. ونروح نازلين باللحمه، بس اما الزيت يسخن طبعا عشان نديها صدمه. الزيت يسخن اهو. الزيت بعد ما سخن بالطريقه دي هننزل بقى باللحمه بسم الله، نديها صدمه اهي. ننزل باللحمه بتاعتنا كده نديها صدمه اهي بسم الله. نفككها كده من بعض لغايه ما لونها يغير. طبعا احنا ده كله ما حطيناش الملح مش هحطه دلوقتي الا لما تيجي داخله على سوا، عشان اللحمه اوريدي مش زي شاورمه اللحمه مش زي شاورمه الفراخ طبعا اهو بالطريقه دي كده. ريحتها جميله جدا
التوابل مخليه ريحتها تحفه. هي مش ناقص لها كده غير الملح بس، طبعا مش هنحطه دلوقتي. لما اللحمه تخش على سوا نروح ايه حاطينه، يعني نقعد نشوح فيها كده شويه عشان تاخد الصدمه بتاعتها. اهو بصوا العصاره بتاعتها نزلت ازاي بالطريقه دي مع التوابل طبعا، مع الفلفل الحلو اللي هو البابريكا. بصوا مخليه لونها جميل ازاي وريحتها جميله جدا. بصوا الصوص نازل ازاي. طبعا الصوص ده هو اللي هيسوي لنا اللحمه. هقعد اشوح فيها شويه كده لغايه ما اللحمه تستوي، ونوطي عليها شويه عشان نسيبها تستوي شويه في الصوص بتاعها، وبعد كده هقول لكم هنعمل ايه. خليكم معايا اهي. نوسع كده للبصلايه وننزل بقى البصل دلوقتي بسم الله عشان ياخد له تشويحه كده ويستوي مع اللحمه. اهو بالطريقه دي كده تقطعي حلقات، تقطعي جوانح اللي انت عايزاه. اهو نشوحه كده مع اللحمه اهو، نديلهم تقريبا مع بعض اهو. بسم الله عشان عايزه البصل يدبل مع اللحمه كده، واللحمه ويدي ريحه للحمه. نديلهم تشويحه. اهو ننزل بالطماطم اهي بسم الله، وننزل بالفلفل بردك الالوان اهو عشان كله ياخد من بعضه. والقوطه دي بردك تنزل القصوره بتاعتها وتسوي لنا اللحمه اكتر وتديها طبعا طعم جميل جدا. القوطه بتطعم اللحمه اهي. نقلب المكونات كلها ببعضها وهننزل بالملح. هنحط الملح بقى على حسب رغبتك انتي اهو بسم الله. ننزل بالملح كده بالطريقه دي ونقلب. نديها تقليبه حلوه كده، نسيبها بقى مع بعضهم المكونات كده مع بعضها شويه، وهرجع لكم تاني. اهو حبايب قلبي نقعد نشوح فيها. معايا هرسه شطه، اللي حابب يحط شطه عشان ما حطيتش قرون شطه حاميه، انا حاطه الوان بس. هحط معلقه هرسه شطه بالطريقه دي. اللي حابب، انا بحب الحاجه مشطشطه فهنحط الشطه دي كده ونقلب اهي بالطريقه دي، ونديها تقليبه كده تديها طعم وريحه. اللي حابب يحط الحاجه مشطشطه اهي بسم الله ما شاء الله عليها. ريحتها في منتهى الجمال، ريحتها جميله جدا. جربوا التتبيله بتاعتي دي تحفه. القوطه مع الفلفل الالوان مع هرسه الشطه مخليه ريحتها في منتهى الجمال، مع البصل مع الطماطم طعمها جدا وجبه كامله متكامله جميله جدا. هنسيبها بقى تستوي شويه وهرجع لكم تاني. خليكم معايا. بصوا يا حبايب قلبي، طبعا الشاورما على البوتاجاز جوه موطيه عليها عشان تستوي، ومعايا طحينه اهي، طحينه خام. فطبعا هنخفف الطحينه، ومعايا ميه ومعايا خل. فهنعمل ايه دلوقتي؟ هنحط شويه خل صغيرين اهو كده بالطريقه دي، وهنحط شويه ميه بسم الله، ميه تكون دافيه خالص، ونقلب. نعمل طحينه زي بتاعت المحلات عشان الشاورما. اللي عايز يحط طبعا جنب الشاورما يحط اهي، ونقلب كده. دي طحينه خام نقعد نقلب فيها شويه اهي بالطريقه دي، بس بالراحه طبعا اهي. الخل بيخلي لونها تفتح اهي بالطريقه دي. حطينا شويه خل عشان بيفتح لونها، بيخليها بيضه كده وشكلها جميل. ونقعد نقلب. احتاجت ميه تاني نحط لغايه ما نوصل للقوام اللي احنا عايزينه، ولا خفيفه ولا تقيله اهي.
بالطريقة دي. هقعد اقلب فيها شويه وهرجع لكم. اهو يا حبايبي نفضل نقلب فيها كده، وهنحط لها شويه ايه، ملح. بسم الله. اهو بالطريقه دي ونقلب. الدقه دي فيها كل حاجه، فيها شطه وفيها بهارات وفيها كمون وفيها كل حاجه. اهي هنقلبها كده الخليط ده كله اهو، ولا عايزينه خفيف ولا تقيل، يبقى بالسم كده عشان نعرف نغمس ايه بيها الشاورما. هقعد اقلب فيها شويه وهرجع لكم. يا حبايبي بعد ما خلصت بالطريقه دي هنخليها بقى، طبعا هنركنها دلوقتي لغايه ما الشاورما تستوي، وهوريكم انا هعمل سندوتشات ازاي. خليكم معايا. يا حبايب قلبي بعد ما استوت كده خلاص هطفي عليها اهي. بصوا نشفت ازاي، جميله جدا وريحتها في منتهى الجمال. جربوها. هغرفها بقى في اطباق وهوريها لكم. خليكم معايا. اهو حبايب قلبي الشاورما بعد ما خلصت بالطريقه دي وحطيتها لكم في الطبق اهو. وطبعا سلطه الطحينه اللي عملتها معاكم، طبعا انا معايا فينو دلوقتي اهو، هنحشيها فينو مع بعض. هجيب طبق كده معلقه اهو عشان اوريكم انا هعملها ازاي اهي. هنقسم الفينو كده نصين بالطريقه دي اهو، وهنجيب سلطه الطحينه كده وهنعملها في قلب العيش كده بالطريقه دي اهي. سهله جدا وبسيطه. وهناخد بقى ايه شاورما من اللي احنا عاملينها دي اهي، ونحط كده في قلب الايه الشندوتش اهي بالطريقه دي كده اهو. شكله كده جميل جدا. هعمل كمان واحد معاكم. خلينا المعلقه دي كده. هناخد ايه شويه طحينه بردك كده اهو في الشندوتش بالطريقه دي اهو، ونروح حاطين لحمه. سهله جدا، جربوها. التتبيله دي هتعجبكم جدا، جميله جدا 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 اهو. اهو بالطريقه دي اهو. سهل جدا وبسيط معانا وما خدش اي وقت. حشيته طبعا قدامكم بالطريقه دي. عايزين تحطوا خضره بردك في قلب الشندوتش شكله زي ما انتوا عايزين اهو بالطريقه دي كده اهو. ما شاء الله عليه. يا رب الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك ولا الاشتراك ولا تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.